السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة اللغة الفرنسية المستوى أولى إعدادي لغة دو فرونسي. قبل ما نبداو غادي نقول لكم صباح الخير عليكم. راه دابا الخمسة و15 دقيقة ديال الصباح، معليش كندير لكم الدرس لأن البارح نعست في العشية ما كنتش الصباح وعلي الضغط وهكا راكم عارفين. دابا الخمسة و15 دقيقة ديال الصباح، وكنعتذر لان الصفحه 52 ما لحقتش البارح، كنت عيان بزاف واصلا ما واخا اللوحه ما تلحت اليوم الصباح. هذا ما كان، اذا ماشي مشكل. شكرا لكم بزاف، 10000 قلت لكم باقي لي 60 توصلوني 10000، وصلتوني نتوما ل 10000 وزدتوني 100، يعني 10118، والعقبه ان شاء الله ل 20000 ان شاء الله في اسرع وقت، وانتم وليتوا من عائله ورك اند بلاي، عائله اللعب والعمل، وغادي ان شاء الله تكبر العائله واحد بواحد، وان شاء الله غادي نمشيو بعيد وغادي. ولهذا وعدتكم في تنضرب 10000، غادي نحاول انا نبذل اقصى مجهود باش نزيد لكم الرياضيات، نزيد لكم لونغلي، نحاول نزيد بزاف ديال الحوايج، وانا غادي نوفي بالوعد ان شاء الله. اذا كملوا فين وصلنا. بالنسبه للصفحه 52 شفتوها، بحال ديما كاين واحد النص هنا غادي نقراو ونفهموه ونجاوبوا على لي كيستيون. Compléter un récit تكمل واحد السرد ولا واحد الحكي. Midi finissait de sonner. La porte de l'école s'ouvrait et les gamins se précipitèrent en se bousculant pour sortir plus vite. Mais, au lieu de se disperser rapidement et de rentrer chez eux, comme ils le faisaient chaque jour, ils s'arrêtèrent à chaque pas, se réunirent par groupe et se mirent à chuchoter. C'est que ce matin-là, Simon, le fils de la Blanchotte, était venu de la classe pour la première fois. Les élèves ne connaissaient pas Simon, car il ne sortait jamais, et il ne galopinait point avec eux dans les rues du village ou sur les bords de la rivière. Aussi ne l'aimait-il guère. Et c'était avec une certaine joie, mêlée d'un étonnement considérable, qu'elle l'avait accueilli et qu'ils s'étaient répété l'un à l'autre cette parole dite par un garde de 14 ou 15 ans qui paraissait en savoir long tant il clignait finement les yeux. Vous savez, Simon, eh bien, دونك هنا اش كيهضر النص بان صونة 12 مدرسه والباب ديال المدرسه تحل وخرجوا الدراري صغار كيجريو بالزربه وكيتدافعوا باش يخرجوا بالزربه. حنا ما كتعرف المدارس خاصه ديال الابتدائي غير كتصوني كلشي خصو يخرج، شي كيدفع شي وشي كيضرب شي، وهادشي يعني ولفناه، فهمتوني؟ عادي. ولكن عوض ما يخرجوا بحال ديما يخرجوا مدافعين ومزاحمين، واحد النهار كيخرجوا كيمشيو خطوه بخطوه وكيوقفوا كيتجمعوا، كل واحد كيعاود شي حاجه في ودين الاخر بصوت خافض، يعني شي شوطي بحال يعني كتضرب واحد الصوت اللي خافت، كتسمع هذيك واحد النغمه. فهمتني؟ نقول لك مثلا اجي نقول لك يعني باش الاخر ما يسمعنيش، فهمتوني؟ هذيك شي شوطي. يعني داك الصباح الاوضاع ديال الدراري تغيرت. نورمالمون مول فين كيخرجوا كيضربوا، ولكن هما داك الصباح خرجوا بشويه اليوم كيديروا خطوه او تيوقفوا وبداو كيهضروا على شي واحد سميتو سيمون ابن واحد السيده سميتها لا بلانشات. دونك حتى شي واحد في الطريق كان كيعرف داك الدري سيمون، لانه اصلا ما كانش كيخرج وما كانش كيتلاقى معاهم في الشوارع ولا حدا الوديان ولا يلعب معاهم، اصلا ما كانش كيعرفوا الا واحد الدري في عمره 14 15 عام هو اللي كان كيعرف. هو يقول داك الدري اجي ويغمزهم بواحد غمزهم، ويقول بلاش نقول لكم اجي نقول لكم واحد الحاجه على سيمون، وبدا كيعاود لهم. قال لي منا فو صافي كتعرفوا بان سيمون اي بيان اللي بدا بحال بغى يقول لهم شي سير عليه، بغى يعرفوا على الدراري، بغى يعاود لهم شي حاجه على داك الدري صاحبو سيمون اللي هو ما معرفش. هذا ما كان نديرو بال لي كيستيون. او سو باس لا سين، اين يقع المشهد؟ à quel moment de la journée، في اي لحظه من اليوم. السؤال الثاني، s'agit-il de la rentrée ou de la sortie des classes؟ هل عنده علاقه بالدخول او الخروج من الاقسام؟ justifie ta réponse، علل الجواب ديالك. هنا le gars de 14، لا باقي السؤال الثالث. que font d'habitude les enfants quand ils sortent de l'école؟ ماذا يفعلون عادة التلاميذ أو الأولاد عندما يخرجون من القسم؟ ont-ils fait la même chose ce matin؟ داروا نفس الحاجات الصباح؟ و pourquoi؟ علاش؟ لو gars de 14 ou 15 ans، الدري اللي في عمره 14 15 عام، كون ليستوار دو سيمون، كيعرف الحكايه ديال سيمون. هنا قال لك نكملوا النهايه. اوكي ندوزو لي ريبونس بحال ديما. السؤال الاول، لا سين سو باس دون ليكول، المشهد يحصل او وقع في المدرسه.
لو مومون دو لا جورني، اللحظه ديال داك النهار هو لو ماتان الصباح. سي لو ماتان الصباح. السؤال الثاني، il s'agit de la sortie de la classe. كيهضر على الخروج من القسم. علاش؟ لحقيتاش هنا قالك باسكو لو ناراتور الحاكي او السارد او الراوي اللي كيحكي لينا عادي قال لنا في واحد الجمله لا بورت دو ليكول سوفري، الباب ديال المدرسه تفتح. دونك الباب ديال المدرسه تفتح لان كيدلو بان وصلت وقت الخروج، صونات 12 بداو كيخرجوا التلاميذ من الاقسام. داكوغ، مزيان. السؤال الثالث قال لكم لي زونفون كونت ils sortent de l'école d'habitude، التلاميذ او الاولاد عندما يخرجون من المدرسه عاده فهم يتسرعون سو بريسيبيتير اون سو بوسكولون، كي يتدافعون فيما بينهم للخروج بسرعه بور سورتير بلو فيت. نو، ولكن داك الصباح نو. سما هاد النو ديالاش يعني قال لك واش داكشي دارو ديما دارو داك الصباح. انا جاوبتهم بالنو، هي الام. هاد السؤال ديال الجواب الاول، وها باش ما تلفوش بقى بلا ما كيكتب ما عرفش كيكتب. هاد ثلاثة هو جاوبت عليه، وكاين السؤال الثاني الوسط هي اللي فيها النو، عاد السؤال الثالث بوركوا. صافي ثلاثة الأجوبة اللي درت تماك، يبقى بلا ما كيكتب ما عرفتش تكتب. ها الجواب الأول، باش نقاد الكاميرا ترجع الصورة. ها الجواب الأول، ها الجواب الثاني، ها الجواب الثالث. سمتان لا elle n'en fait pas la même chose. هاد الصباح ما داروش نفس الحاجة parce qu'il parle doucement d'un nouveau élève، لأنهم كانوا يتكلمون عن تلميذ جديد أتى إلى القسم. أوكي، هو اللي باغي نكتب. واحد الملاحظة نسيت ما هضرتش فيها، ما هضرتش عليها بالنسبة للإخوان، بالنسبة للتلاميذ التلميذات اللي ما كيبانش فيهم الصورة في لاشين معايا، مع العلم أنها واضحة كتابة واضحة. خويا ولا اختي ديما تنقول لك عندك مشكل في الجودة، حاول تنقص من الجودة ديال اليوتيوب. كاين واحد العلامة بحال الإعدادات صغيرة في تحت في أي فيديو كتورك فيها وكتشوف كاين أرقام، كاين 144 163 سمع على حسب. لا كنت كتفرج كونيكسيون الويفي راه خصك تطلع الجوله. كنت كتفرجها في 5 داير 5 دراهم ولا 10 دراهم ولا 20 درهم ولا غير 30 درهم الشهر، راه خصك تنقص من الجوده. وواحد الحاجه بالنسبه للتلاميذ اللي كيتفرجوا مساكن وكيديروا مجهود تيبغيو يقراو ما كيبانش ليهم، خاطر ماشي من جوده اليوتيوب من فيديوهات. شوفوا شي صاحبكم، بالنسبه للبنات شوفوا شي صحاباتكم اللي ديجا خرجوا التمارين نقلوا عندهم التمارين ديالي، ولا مثلا تفرجوا في التليفون ديالها، ولا شي دري يعاد على صاحبو للدار ولا يمشي عنده للدار ويتفرج هو وياه في البيسي ديال صاحب ولا في التليفون غادي يكون باين واضح. اما اختي ولا خويا انا ما عنديش مشكل في هادشي، انا انت كتشوف الخط واضح يعني كثر من كلشي تقول يا بان خطك واضح وباين ومقاد وهذاك. اختي ولا خويا انا كنعتذر ماشي مشكل مني انا، مشكل من الجوده ديال اليوتيوب، فهمتيني. هذا ما كان، وهادو بعض الاقتراحات اللي عطيتهم لكم. دابا غادي نمشيو غادي نكملو. هنا قال لك نكملو النهايه تكون مناسبه لهادشي الاخر. صافي حنا غادي نكملو. قال لكم هذاك الدري بقى تيعاود يقول لكم فو صافي سيمون اي بيان اللي سول، هو انه وحيد. هنا كيعاود على صحابو، انا كتبت شي حاجه من عندي بان هو كيعاود على صحابو على داك الدري سيمون اللي ما عارفينوش. اللي سول هو وحيد، با دو فخير جوست اون بيتيت سور، ما عندوش خوتو ولكن عنده اخت صغيره. اللي نيرفو ان بو وعصبي شويه، مي الي ترو جونتي اي نايف، ولكن هو ظريف بزاف ونيه. ويجاوبوا واحد ما يقولوا ليه الدراري ولا شي واحد. اوكي نكملوا. هو ينقد شي واحد في الدراري ولا شي واحد في الدراري ويقول لهم بوغ سولا اون جامي لوفي، على هادشي حنا ما عمرنا ما شفناه بالزنقه. سيمون فان واحد الوقيته سيمون هو يجي شي ذو جا لعندهم اي لور غادي ويقول لهم سو سوار هاد العشيه جو فوز انفيت دو مونجي افيك موا لو غوتي، هاد العشيه كان عليكم باش تاكل معايا الكاس كروت ولعبوا جماعه بوغ جوي اونصومبل لعبوا جماعه. بالنسبه لواحد الاخت شحال هادي واحد التيميده قالت لي اخويا راه داكشي كتكتب كلشي كينقلو، اختي تقدري تبدلي حيت انا ما عنديش وقت باش نكتب كل واحد بوحدو ولا نكتب جوج كل تمرين من جوج الامثله. خصني نسالي دغيا وخصني ندير لكم الرياضيات وخصني نوجد لكم تمارين باقي موجدهمش صفحات، يعني داكشي الوقت دغيا كيدوز اختي، فهمتيني. يعني انا من بعد الماتش مكانش فين نوجد صفحه ولا جوج يكون نهار داز كشاش كنحط. بالنسبه لنا تقدروا تنوعوا. هنا انا درت اي بيان الي سول، نتوما تقدروا تحيدوا هاد الي سول بالنسبه لي ما بغاش يكتب هادشي ودير الا دي فخير اس، ولا تحيد نتا كاع هادي دير الي سول. انا درت الي نيرفو عصبي، تقدر انت تحيد هاد الي نيرفو تخليها غير الي ترو جونتي نايف. تقدر دير الي نيرفو ان بو مي الي جونتي، صافي توقف ما تكتبش هادي. حاولوا تنوعوا، حاولوا تزيدوا شي حوايج عشان كنعطيكم مرة الشروحات باش تبدا تنوع. ما نكتب لكم شي حاجه ما تحطوش داكشي كامل، تعرف كلشي غادي ينقل من داكشي. اكثر من 90% 95
كلشي غادي نقلكش من اي مدارس اي بلاصه، كلشي غادي نقلكش كما هو، ولكن حاولوا تنوعوا. فهمتوني؟ ما كنهضرش على دوك اللي ما كيفهموش، كنهضر على دوك كيفهموا كيعرفوا يفهموا يجاوبوا، بدلوا كلمات بدلوا جمل زوقوهم. انا اللي بغا يبقى عندي ماشي مشكل، من سدات انكم تخرجوا يكون داكشي صحيح وتجيبوا مزيان هذا ما كان، ولكن تاع السيده راه كيعيقوا. هذا ما كانش اللي كاين هو شتو. راه دابا غادي ندوزو للجهه الاخرى. نو écrire une suite à un récit. نكتب واحد النهاية ديال التتمة ديال هادو، مانا كاين 3 نصوص. voici les débuts de récit، هما البداية ديال هاد الأحداث. imagine si دي سويت، يعني نتخيلوا النهايات ونقدموهم للدراري. elle avait un fois un cultivateur qui possédait une belle propriété, toujours verdoyante. Elle avait de nombreuses vaches dont il vendait journellement les laitages dans la ville cuisine. Les vaches étaient traites près d'une source limpide. Notre laitier mélangeait l'eau de la source au bon lait des vaches, ce qui lui permettait de doubler ses profits. Elle disait toujours: tant que c'est blanc, c'est du lait. Un jour. نشرح لكم نص اش كيهضر. قال لكم: كان هناك مزارع يمتلك عقارا جميلا دائما ما يكون اخضر. يعني هذاك العقار اللي كيملك، ما تيهضرش على العقار كيهضر بحال الربيع ولا شي حاجه بحال الارض. فهمتيني؟ هذيك الارض خضراء باقا ما فهمتش انا، ما عرفتش كيفاش نوصل لكم. المهم الارض خضراء مثلا، نتوما فهموا هكا. وكان لديه العديد من الابقار التي يبيع منتجات الالبان الخاصه بها يوميا في البلده المجاوره. حلبت الابقار بالقرب من نبع صاف وخلط نكمل لكم. وخلط ماء الينابيع مع الحليب الجيد للأبقار، مما سمح له بمضاعفة أرباحه. كان دائما يقول: ما دام أبيض فهو لبن. يعني هنا غادي نكملوا القصة ديال هاد الأولادي، نكملوها. عندي جا كتبت شي حاجة، داكشي اللي عرفت. Elle se réveilla pour voir ses vaches, mais elle devint triste. المهم كنعتذر، عاود كتبت داك النص لأن لقيت فيه واحد الخطأ. دونك ولكن واحد الملاحظه بين شي لا بالنسبه للتلاميذ اللي قالك ما كيبانش ليهم، كيحاول مساكن يقراو السبب ما كيبانش ليهم. كيفاش لكم المشكل ماشي فينا في يوتيوب. غادي نحاول ندير معكم واحد الحاجه، غادي نخلي لكم المرشي ديال الواتساب، المرشي الثانيه ديال الواتساب تحت الفيديو. في كل فيديو غادي نخليها بالنسبه للناس اللي ما كيبانش من الفيديو، يطلع لي الواتساب يقول لي عافاك اخويا ولا عافاك استاذ داك التمرين باش الناس صفحه نشدو نصورو نصيفطو لكم، غادي يبان لكم مزيان. ولكن راه ماني نخرج حتى شي واحد، نكون نتوما سيتو الصفحه 70 وداخل صفحه 71 طلبها لي في الواتساب راه غادي نبلوكيك دري ولا بنت. هذيك النمره دايره لشي واحد مثلا كتيقلب على شي فيديو ما عرفش فين يلقاش، من صفحه ولا من هكا ولا من فيديو. دونك كندخل انا وكنشد داك الفيديو كنصيفط ليه اليوم مباشر الواتساب. ولكن راه ما كنقري ما كنخدم معاه باش ما نديرش عليا الضغط. فهمتوني؟ هاد النمره غادي نخليكم يوميا، راه ما كنحلهاش بزاف، يكون فينكم نحلها في وقت الفيديو ونحلها مره غنشوف كاين شي ميساجات مورا الفيديو، وغادي ندوز واحد الساعه وغادي نخرج من حتى لوحه الفيديو غادي نرجع ليها. ما كندخلش ليها بزاف. فهمتوني؟ هذا ما كان. فهمتوني؟ هادو هما الحلول اللي نقدر ندير في وجهكم بصراحه. يعني شكون كتعاونوني ووصلتوني 10000 مثلا، ان شاء الله مزيد من التالق والنجاح توصلوني اكثر واكثر تفرحوني. هذا وجه ديالكم، هادو هما الحلول كنعاون نعطيك. المهم نكملوا واحد الغيسي ديال الكونت ديال النص الاول. قلت لكم: Elle se réveilla pour voir ses vaches, mais elle devint triste parce que les vaches ont été volées par un inconnu. Elle déclara à la police ce qu'elle a vu, mais la police répondit: c'est un pauvre. On ne peut faire quelque chose sans argument. قال لكم فاق باش يشوف الابقار ديالو، ولكن كان حزين بزاف لحقاش لقى الابقار ديالو تشفروا من طرف شي واحد مجهول ما معروفش. il déclara la police، هو يعيط للشرطه وعاود ليهم داكشي اللي شاف سكي لافي. مي لا بوليس، ولكن الشرطه ريبوندي: سيت ان بوفر، جاوبات هاد السيد المسكين، هاد الراجل المسكين والفقير. اون ني بي فير كيلكو شوز سون ارغومون، ما نقدروا نديرو حتى شي حاجه بدون ادله، ضروري خاص من الادله او الحجج. هادشي ما كان في النص. كيف قلت لكم بحال ديما حاولوا تغيروا مصطلحات الكلمات باش كلشي ما يديرش بحال هذا ما كان اوكي. وكنهضر شويه كاين الضجر لانه ماني نطبداو كاين فايقين دابا وكل واحد مشغول في شي حاجه لهذا. اوكي ندوزو للنص الثاني. النص الثاني كيقول لكم: les vaches ont été traites près d'une source limpide.
Notre laitier mélangeait l'eau de la source au bon lait des vaches. Ce qui lui permettait de doubler ses profits et il disait toujours tant que c'est blanc, c'est du lait. Un jour, un soir de décembre, le chauffeur de taxi Mohamed B revenait vers le centre-ville par l'avenue des Phares. Elle était contente car elle avait fait une bonne recette. Elle avait eu un match important et les clients n'avaient pas manqué. Elle se disait qu'il était temps de rentrer chez lui quand une cliente lui fit signe. Elle ne fait pas attention à elle tout de suite, mais quand elle s'assied à côté de lui. دونك النص كيهضر لكم قال لكم بان كانوا نهار السبت في شهر ديسمبر د جانبير، وكاين واحد الشيفور ديال الطاكسي محمد بي كان راجع للسونتر فيل، يعني المركز ديال المدينه من واحد الشارع ديال الفار، وكان فرحان بزاف وكانت عنده واحد الحاجه زوينه، وكان عنده واحد الماتش مهم وكان عنده كليان اللي ما خصوش يضيعهم. هو يقول الا كان الوقت غادي يعاود يرجع عندك الكليانه الا عطاتو اشاره بحال مثلا تصوني عليه ولا بحال انه في باتون ما ردش البال ال تو دو سويت وداكشي داز بالزربه، ولكن مي كونتي ساسي ا كوتي ديال، ولكن ما قلت حاجه في الطاكسي. هادشي اللي كيهضرنا النص. دونك انا ما درتش هذا النص الثاني، ما بغيتش نديرو، درت لكم النص الاول والثالث، فهمتوني؟ وكيف قلت لكم راه بالنسبه للاساتذه ديال اليوتيوب راه تيكونوا هما حرين، يعني ماشي ضروري يخرج كلشي، كاين كيخرج داكشي اللي بغا، وكاين اللي كيشوف اللي اهم، وكاين اللي كيعجبو واحد التمرين، فهمتوني؟ ما كنحاول نخرج كلشي، وكاين شي حوايج ما يمكنش نخرجهم، كنضطر انني ننقصهم ولا ما كنديروش باش نتوما تعتمدوا على راسكم تقلبوا عليهم. هذا ما كان، الا جيت نخرج لكم كلشي راه ما عمركم ما تستافدوا. Elle était une fois une princesse belle comme le jour qui vivait heureuse entre ses parents et ses amis. قال كان يما كان واحد النهار واحد الاميره كانت زوينه بزاف بحال اليوم، وكانت عايشه سعيده وفرحانه بين والديها والاصدقاء ديالها. مي ان جور، ولكن واحد النهار elle tomba malade et devint subitement aveugle. واحد النهار كانت مريضه وطاحت ولات عمياء، ما كتشوفش، اعمى يعني aveugle. Son père promet les plus grandes réponses. باها وعد بأكبر المكافآت للناس اللي غادي يعالجوها. les plus grands médecins، أكبر الأطباء du رويوم ديال المملكة essayèrent de la soigner، يحاولوا يعالجوها، مي بيرسون ني غيس، ولكن حتى واحد ما قدرش. ان جور، واحد النهار انت غادي تكمل من عندك. انا درت واحد الموضوع حتى هو عنده علاقة بهذا الشيء، كملت القصة. Un jour, son père décida de voyager avec sa fille à un pays trop loin chez un docteur très célèbre pour l'aider. واحد النهار الأب ديالها قرر يسافر لواحد الدولة بعيدة هو وبنته لعند واحد الدكتور، يعني واحد الطبيب اللي مشهور ومختص. Pendant leur voyage, elle trouva beaucoup de problèmes, mais elle promet lui-même de défier tous les problèmes juste pour la fille aînée. ومن خلال السفر ديالهم لقى بزاف ديال الصعوبات، بزاف ديال المشاكل، ولكن واحد راسو بانه غادي يتحدى كاع دوك المشاكل على ود بنته الاكبر الكبيره جانيت. انا سميتها جانيت، تقدروا نتوما تعطيوها اي سميه. جانيت réussit dans son opération et elle a récupéré ses yeux. جانيت نجحت في العمليه ديالها وقدر يرجع ليها العينين ديالها، يعني قدر يدير ليها عمليه. Elles revinrent à leur maison très contents، ورجعوا للدار فرحانين بزاف. et ils préparèrent une grande fête، وصيبوا واحد الحفله اللي هي كبيره كبيره كبيره. المهم انا ندير لكم انا باش اللي بغا يكتب هذا النص. اذا هنا ساليت الفيديو ديال الصفحه 52، القاكم في فيديو جديد ان شاء الله. وما تنساوش بارطاجي بزاف لاشين مع الاصدقاء والاباء والامهات والتلاميذ، كل واحد بغى يقرا، كل واحد بغى يستافد. شكرا للناس اللي وقفوا معايا، شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، وصباحكم مبروك.